سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا مليح وتكونوا في افضل الاحوال. توحشتكم بالبزاف. المهم فيديو جديد ونهار جديد، ما تنسونيش بال like البنات والاشتراك في القناة. هذا تكمله الفيديو تاعي البنات اللي ما شافوش تاع رحلتي لتونس، الفندق ميرابوت. اللي ما شافوش يعاود يولي، هو كاين في la chaîne تاعي. ماذا بيا طلعوه لي ب les j'aime البنات وبال partage. المهم هنايا كما راكم تشوفوا كي رحنا لسيدي بوسعيد، المدينة العريقه اللي مشهورة في تونس. قلت لازم نزورها، حبيت نزورها قبل ما نولي للبلاد. هنا خلينا حتى نهار الاخر كي كنا داخلين للجزائر، رحنا قبل ما نخرجوا من تونس، رحنا شفناها زرناها وشرينا شي عفايس. mais البنات ننصحكم تشرو بلايص واحد اخرين كيما السوق العربي ولا في المدينة، تلقاو كما نقولوا les souvenirs تما ولا الحوايج يتباعوا moins cher que هنايا على سيدي بوسعيد. علاه ما باليش. المهم هنا يغلو بزاف، la différence كبيرة في السومه. المهم بنات نخليكم مع الفيديو. كما راكم تشوفوا هنايا وكاين بلايص بزاف شابين. تاني كاين هذيك القهوة المشهورة اللي طالعه البحر من تحتها. عجبتني بزاف هاد البلاصة، حبيت نشاركها معكم. المهم كما قلت لكم، عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب j'aime، وماذا بيا تقولوا لي في les commentaires على المحتوى اللي راكم حابين نحطوه، لكن نولوا كما كنا في الروتينات et tout، ولا نقعدوا toujours هكذا في الفيديو هادو ما تعبر. قولوا لي واش رايكم، كيما كنا خير ولا هكذا خير. شوفوا هاد les souvenirs هنا شحال عجبوني. هاد الطباسه يقدر يكتب لك ما فيهم، هذاك النحاس يكتب لك فيهم اسمك، زعما اسم البنادم اللي راح تديه له cadeau ولا souvenir. بزاف شابين البنات، عجبوني كاملين فيهم les drapeaux. شوفوا هنا تاني البلاصة هادي، surtout كي تحبطوا من الجهة التحتانيه وين مقابله البحر، ما شاء الله البنات، واحد البلاصة، واحد الراحة نفسية بزاف بزاف شابه. المهم لا رحتوا لتونس ننصحكم تروحوا ليها. انا رحت العام اللي فات ما حبيتش نروح ليها، ما قلت normal، بانت لي بلي حاجة عادية، بصح كي رحت وحوست وشفت بعيني كيما عجبتني بزاف. شريت عفايس، شريت ما شريتش بزاف، شريت صوالح، شريت sac لعجوزتي، شريت les porte-clés، شريت عفايس هكذا. mais كما قلت لكم الغلا داير حاله، كل الزايد لتما، النار تشعل. المهم كما راكم تشوفوا راني نمشي مع بناتي وراجلي، هبلوني مع السخانه اللي كانت هذاك النهار، ما حبوش يمشوا، عياو مساكن. المهم خدينا des photos بزاف شابين. شوفوا هنا البحر البنات ما شاء الله، تقدروا تقعدوا في هاد البلايص هنا تقهوى ولا تشربوا لاتاي ولا تاكلوا directement على البحر، والله غير المهم ما شاء الله وخلاص. هذا هو الفيديو تاع اليوم. مازال نزيد نكمل لكم شوية مع الحوانت هذوك اللي يبيعوا et tout. هذا هو الفيديو، اللي عجبكم البنات ما تنساوش اللايكات والاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركتش. كما قلت لكم حنا décidé نعاود نولي ندير روتين هكا كاع في داري جديدة، parce que ما وريت لكمش داري جديدة، انا كنت كاريه على بالكم، كنت كاريه mais دوكا بنيت الحمد لله وحبيت نشارككم. المهم ما تنسونيش بالدعم من القناة البنات باش تشجعوني باش نولي. تهلاو في روحتكم بزاف و bisous. شيشة شتاهم. ما شاء الله. شو.